الف مبروك للمنتخب المغربي، اقل من 17 سنه، بطل شمال افريقيا عاوتاني. ترى حاكمين افريقيا، حاكمين العرب، حاكمين كل شيء. حنايا ترى ولا كيجينا الملل حنايا، وكل شهر كتسمع بلي ان المغرب بطل افريقيا، بطل العرب، بطل وبزاف اصاحبي. حتى هاد ال niveau راه ولا طايح. خصنا ننسحبوا من هاد البطولات اللي ولاو عيانين. راه صافي، راه وصلنا لواحد ال level عاوتاني قلينا باش نبقى نضيعوا وقتنا في هادو. وانتم سمعوا لي المصريين ولا هاد وليدات الانجليز، انا وليت كنسميهم وليدات الانجليز. سمعوا لي اش يقول. منتخب مصر ومنتخب الجزائر وأحفاد مراكش إلى الدور القادم من بطولة شمال أفريقيا تحت 17 سنة. انتوا كسبتونا 1-0 بس يا عم، ده احنا أهل الكرم يا عم. يا عم قول اكسبونا 2، اكسبونا 3، اكسبونا 4، ولا يهمنا يا عم، ولا نزعل ولا يفرق معانا حاجة. ده يا مرحب يا عم، ده يا مرحب بالخسارة لو هتيجي من أهل الجزائر. داك الشيء علاش عمركم ما غتطفروه. شوفوا حنا فين وصلنا، ثامن عالميا، ولكن نتوما مزيان. يلا كما قلت لكم، يلا تكملوا بعضياتكم. المغرب اسيد افريقيا واحسن بلاد في العالم. ترى ما يمكنش كل شهر كتسمع راك رابح شي لقب، هاد بفوتسال عاد زيد بزاف ديال الحوايج. المهم مبروك علينا.